هاني غنمشي حيت مراتي مريضه بزاف وخاصني نعاونها في المواعن والتصبين. اويلي ساحرة ليه. سيري ترتاحي في البيت. لا راني بخير، كنحس شوية غير بالصداع، خليني غير هنا. واش كاين شي عيب يغسل الراجل لمراتو المواعن ويصبن ليها فاش تكون هي مريضه؟ لا علاش؟ حيت فاش دخلت سمعت صاحبي كيقول ساحرة ليه وانا ما عجبنيش الحال. غير خليهم هادوك، راه بغاو غير يشتتوا العائلة. هاني مشيت لوح الزبل حيت السطل عامر. ناري ساحرة ليه وسحره ليه. راجلي عندي لك شي خبار. حتى انا يلا بغيت نقول لك عندي لك شي خبار وسبقتيني. قلنا انت هو الاول. راني متزوج المراة الثانية بلا خبارك. خلعتيني. وانت شنو هما الخبار اللي عندك؟ قول لهم دابا. والخبار اللي عندي لك كيخلعوا بزاف، ماشي بحال اللي قلت. سربي قولي شنو هما. راني كنسوق بلا permis. مراتي واش كاين الغدا؟ بغيت نسولك هو الاول واحد السؤال. سولي دغيا شنو كاين، راني قريب نطيح بالجوع. واش كيتعاقب بنادم على شي حاجة ما دارهاش؟ لا ما كيتعاقبش على شي حاجة ما دارهاش. اوف برتي ليا قلبي. وعلاش كتسولي؟ وعلاش كتسولي؟ حيت ما صايبتش الغدا. غنمشي نتغدى بشي نص عامر بالكفته. بسم الله، يا رب استر. راه رمضان هن، راه رمضان هذا يا المسخوطه. واش بصح؟ ياك ما بغيتي نصايب لك شي حاجة تاخذها معاك باش ما يضرك الجوع؟ لا ماما. فين هو ولدنا يوسف؟ راه يلاه خرج للمدرسة. واش لابس مزيان حيت كاين البرد وكاين الثلج برا؟ راه لابس مزيان، ولكن ما خدا معاه غير طرف صغير الخبز. هاني خارج. غنفرح ولدي ونشري ليه شي بيكالا حيت كتعذب بهاد الطريق الطويلة اللي كيضربها. بابا هاني رجعت. شوف شنو شريت لك ولدي باش مازال.